راه اللي شديتو نطقب امو سالينا. انا داوي مع اللي عارفيني داوي عليه. قبل ما تبداو تطلعوا معايا شكون كان كيعرفكم؟ والله ما كان كيعرفكم شي واحد. يلا اقسم بالله ما كان كيعرفكم شي واحد. انا عمرني ما درت شي live هكا ودويت فيه هكا، ولكن غير تعصبت. ما حتى واحد ما كان بنادم كيعرفكم. لا دسوا ليه في شيري الفيسبوك في ذاك الوقت، لا دسوا ليه. اما واحد راه وجهه ما كانش كيبان، كان كيدوي بصوته. حتى جيت انا طلع la chaîne يوتيوب على ظهري فيها 100 K، طلع انستغرام ما شحال فيه من K على ظهري، طلع كيك على ظهري ولا يتخلص كيك على ظهري، طلع serveur على كري، ولا جايب الاخر ولا يقول لك سير اصاحبي سير. شوف وانا راه كبير على هذا الشيء وما ما ما ندخلش في هذا الشيء كاع. وجيت غير باش نقول لكم راه اللي شديتو نطقب امو سالينا. انا داوي مع اللي عارفيني داوي عليهم، اللي شديتو نطقب امو. انا راه ما عندي ما نخسر، راه صافي. انا راه ورقة مشرقة فرته محروقة كاميكاز، ما عندي ما نخسر. انا ساليت كري. نشوفوا حنا نجبدوا لعيبات اخرين اللي نجبدهم بنادم. انا كل تلاحيت كاميكاز ولا باراشيت بوك جيت على وجهي. نشوفوا لعيبات اخرين اللي نجبدوهم حنا البنادم وحنا ساكسين.